السلام عليكم، مرحبا بكم في دارتيز من دروس زين اكاديمي. اليوم غنشوفوا ان شاء الله لا دوزيام بارتي في لا سيميلاسيون. كنا شفنا ديجا اليمينا اي ليد بوندون ديلي ديال 1 سكوند. دونك نحاولوا نديرو كيلكو زابليكاسيون باش هكا نتادابطاو دغيا مع لا سيميلاسيون. بون هذا هو الكود اللي كانت عندنا فويد سيتاب. قلنا توجور فويد سيتاب لا فونكسيون دينيسياليزاسيون، كنينيسياليزيو فيها الكود، كنديكلاريو لي زونطري لي سورتي. قلنا الفويد لوب هي لا فونكسيون ديكزيكسيون، هي اللي كنديرو فيها لي كونديسيون، كنديرو فيها ليكزيكسيون ديال البروغرام اون جينيرال. كانت عندي لا سيميلاسيون هي هادي. دابا نحاولوا نزيدو مثلا واحد الفوغوج، نديرو واحد الفوغوج في 3 ليد مثلا باغ اكزومبل. تكون فيه ليد روج، ليد فير اي ليد جون، ونحاولوا نديرو بحال السيستيم ديال الفوغوج اشاك فوا كتشعل ليد. نجيو البروغرام ديالنا. كنا ديجا ديكلارينا ليد روج في البين 3. اذا نقدروا نجيو هنا نديرو انت ليد روج تساوي 3 ونديرو بوين فيرغول. هنا عرفنا باللي راه ليد روج كاينه في البين 3. داكور، دونك هنا نقدروا نحيدو هاد 3 ونديرو في بلاصتها ليد روج، حيت ديجا قلنا ليهم في البين 3 راه ديجا عندي ليد روج. هو بطبيعه الحال الاردوينو ما كيعرفش ليد روج، ولكن حنا عطيناها واحد التسميه ديك البين 3، عطيناها التسميه سميناها ليد روج. نجيو نديرو انت، قلنا غنديرو واحد السيستيم فوغوج، نديرو ليد فير باغ اكزومبل ايكال 2، نديرو بوين فيرغول. كيف قلت لكم هاد بوين فيرغول راه ضروري منها، الا ما كانش راه يطلع لي ايرور في البروغرام. نديرو انت ليد جون، نديرو مثلا كتساوي 5، يعني في البين 5. هنا ديكلارينا بين مود ليد روج، ديكلاريناها اوتبوت. خاصنا نديرو ليد فير وليد جون لا ميم شوز. نجيو هنا نديرو بين مود، الا خدت شي تسميه هنا، مثلا درت شي حرف مثلا هنا وما درتوش هنا، راه غيطلعوا لي ايرور. قلنا ليد فير اوتبوت يعني سورسي، نديرو بوين فيرغول. نديكلاريو مره اخرى لا ليد جون، نديرو بين مود مره اخرى، بين مود ليد جون اوتبوت بوين فيرغول. كيف قلنا ديجا، نعاودو عاوتاني مره اخرى، قلنا بلي الفويد سيتاب هي لا فونكسيون دينيسياليزاسيون. هنا انيسياليزينا الكود، قلنا بلي ليد روج راه اوتبوت، ليد فير اوتبوت، ليد جون راه اوتبوت، قلنا كلهم سون دي سورسي. وقلنا هنا راه هاد الفويد لوب راه هي لا فونكسيون ديكزيكسيون، هي اللي كنكزيكوتيو فيها البروغرام. حنا ديجا سمينا البين 3 ليد روج، دونك با لا بين نخليوها 3 ليد روج هكا باش مبقاوش نتخربقوا في البروغرام. الدور ديال هاد لا مانيير ولا هاد لا ميثود هادي هو اننا ما كنتخربقوش في البروغرام. ما كنبقاوش نقولوا مثلا البين 3 واش هي الليد روج ولا الليد فير، دونك كنعرفوا اوتوماتيكمون بلي راه الليد روج الليد فير صافي كنعطيهم التسميات. قلنا نديرو نشعلو مثلا ليد روج الاولى هي غتشعل الاولى، ابخي غتشعل ديجيتال رايت، ديجيتال رايت ليد فير غتكون لو، يعني غتكون طافيه. ديجيتال رايت ليد جون تكون لا ميم صوت حتى هي طافيه. نديرو لي بوين فيرغول هنا. دونك سالينا الكونديسيون الاول، قلنا باللي بوندون 1 سكوند غتكون شاعله ليا لا ليد روج، وغتكون طافيه لا ليد فير، وغتكون طافيه لا ليد جون.
بوندون ان سكوند. نجيو هنا نديرو مثلا هاد لي كونديسيون ديالنا هنا نعاودوهم هنا ولكن بطريقه اخرى. نحيدو هاديك. قلنا باللي غا دابا درنا قبيله ليد روج اللي شاعله، دونك غنديروها دابا طافيه لاو، ونديرو مثلا ليد فيغ اللي شاعله. الوغ نديروها بوندون حتى هي ان سكوند. نجيو نعاودو هاد الكونديسيون هذا نعاودوه مره اخرى، ولكن هنا خاصنا نحيدو هادي نخليوها لاو حيت ديجا ليد روج شعلات. نحيدو هادي نديرو بلاصتها لاو ونديرو ليد جون هاي، دونك غتشعل ليا لا ليد جون. يعني كل وحده غتشعل بوندون ان سكوند، اشاك فوا غتشعل ليا ليد بوندون ان سكوند. نجيو نفيريفيو البروغرام، و البروغرام كيتفيريفا. نخليه كيتفيريفا هنا ونمشي نقلب على لي ليد. نجي لهاد لو بوطون هادي نضرب بي نقلب على لي ليد. ليد قلنا خاصنا ليد جرين ليد جون، دونك ها هي ليد جون. كليك عليها. انا ديجا عندي لا ليد روج ديجا مبرونشيه مع الادوينو. حنا قلنا ديجا الليد فيغ في البين 2، يعني نجي نديرها في البين 2، وقلنا ليد جون وقلنا لا ليد جون في البين 5. خاصني كل ليد لاماس ديالها. قلنا عندنا لا بوسيبيليتي نجمعو كل وحده نجمعوهم كاملين في ماس، ولا نديرو كل وحده لاماس ديالها. الوغ كل وحده نديرو لها لاماس ديالها باش هكا نبقاو نتعلمو كيفاش نجبدو لاماس ونجبدو الجراوند. دونك اذا كنمشيو للبلاص تيرمينال كنجيو للجراوند، ها هي جراوند، نكليكي اون فوا ونعاود نكليكي مره اخرى. ايوا لي لاماس ديال ليد جون مع لاماس داكور مزيان. الوغ نكليكي دو فوا سور لا كارت اردوينو باش تلوح في البروغرام. البروغرام قلنا خاصنا اللين ديالو. كنجي اللين ديال البروغرام هو تفيريفي البروغرام كومبيلاسيون تيرميني زيرو ايرور، دونك داكشي مزيان. نجي نقلب على الفايل اللي كنا كيكون فيه بوين هيكس، دونك ها هو الفايل اللي فيه بوين هيكس، ها هو. نشدو هاد اللين هذا نديرو ليه كونترول سي نخرج. نجيو البروغرام فايل ندير كونترول في نكولي داك اللين اللي درت ليه كوبي، ندير اوكي ونجي ندير ران نسيميلي ونشوف. دونك ها هي كتشعل، ها هي ليد جون ليد روج ليد فيغ، دونك سيميلاسيون مزيان. نعطلو شويه كل ليد نعطلوه بواحد المومون. نجيو للبروغرام نديرو مثلا في لا ليد روج بقى ساعه ليا مثلا 5 سكوند، ونديرو لا ليد فيغ تشعل ليا مثلا 3 سكوند ليا 3000 ملي سكوند. كيف قلنا البروغرام راه كيفهم الاردوينو لي فالور اللي كنعطيوها كتسمى بالملي سكوند. ندير فيريفيي نفيريفي البروغرام ديالي. اول بروغرام كومبيلاسيون تيرميني. كيف قلنا ديما نجيو للفايل اللين اللي فيه بوين هيكس، ضروري اللي فيه بوين هيكس، حيت لا درت شي واحد اخر ما يتقبلش ليه. نكوبي. قلنا ديجا باللي الا بغينا نديرو شي موديفيكاسيون في السيميلاسيون ديال ايزيس خاصنا نوقفوا لا سيميلاسيون. عاد عندنا الحق نديرو لي موديفيكاسيون اللي بغينا. نجيو للاردوينو نعاودو نلوحو فيها البروغرام اللي درنا جديد، حيت دابا عطلناه بواحد الموم. نسيليكسيوني البروغرام فايل
نمسحو وندير بروغرام جديد كونترول في انا كوليتو. دونك ندير اوكي، نجي ندير رام ونشوف. كنلاحظوا لا ليد روج كتعطل شويه. يا هاي لا ليد فيغ شالات حتى هي غتعطل واحد شويه، ولكن غنلاحظوا لا ليد جون غتدوز دغيا. دون سيمولاسيون مزيان. دونك هذه كانت هي لا دوزيام بارتي في لا بارتي ديال السيمولاسيون. بالنسبه للناس اللي عندها شي مشكل في شي حاجه تحاول تقول لي المشكل اللي كاين باش نقدروا هكا نعرف شنو نخدموا الحصه الجايه ان شاء الله.